يا الله. اقول لك استاذ، ذولا ولد المنطقة، قلت لك عليهم جماعتي جوي. ها جوي؟ اي فوتهم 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 ابن فرات. تروح تروح. مشكور فراس، مشكور. مشكورين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، اهلا وسهلا، نورتونا. هاي شنو؟ هاي شكو؟ شو قاعد بالقاع؟ والله ما اقول لك فراس، المرشح ليش قاعد بالقاع؟ مو العزيز يختلف عن بقية المرشحين، ما يحب يعلى عن المواطن. ما قلتوا لي مطالبكم، احكوا لي مطالبكم حتى بنفوز ان شاء الله احققها لكم. اقول لك حجي فراس، المرشح مو فاز، شو لا انا عرست ولا ابو فطومه تعين. ارقامكم مو هنا؟ اي. روحوا ونخابركم فيما بعد. هاي شنو؟ فيما صار بعد. فيما بعد، مو قلت لك انا هذا كذاب؟